Subscribe. اليوم الفيديو راح يكون عن من قناة مي تي في. اليوم الفيديو راح يكون عن اشياء بديلة لآلة التنقيط، ويلا نبدي بالفيديو. اول شيء انا راح ابدي بي اللي هي هاي الدبوسة، تفتحيها من هنا تستعملين هذا القطب، وراح اجيب مناكير، يعني مناكير. شوفوا، نجحت. وهسه نروح للشيء الثاني. الشيء الثاني اللي هو القلم. قلم شنو هذا، شو استفاد منه؟ قلم، وهذا الدبوس تحطوه، لازم يكون ويا القلم مساحة، بدون مساحة مستحيل ينجح. وهسه راح اجيب هاي، وعلى هوا ايدك مثل ما تشوفون صارت عندي بالشكل اللي انا اريده. وهسه ننتقل للطريقة اللي بعدها، اللي هي هماتين بالدبوس. يلا خلينا نشوف. اول شي هسه راح تستعملين هذا القطب. بصراحة نجحت، بس اللون نجحت. ويلا خلينا ننتقل للشيء اللي بعده. تحتاجين هذا. يلا خلينا نشوف ايش راح نسوي بيه. راح اجيب بعد مناكير، وراح استعمل هذا الجهة. اوبس وقعت. يلا هذا. وطريقة الإزالة بس بالكلينكس. هسه راح استعمل هذا الجهة. يلا جدا صغيرة صغيرة. وأحب أقولكم شيء، أنا بصراحة كنت هواية صار لي ما منزلة فيديوهات، كان عندي شغل، يعني آسفة جدا. وهذا هو الأخير. يلا ننتقل للبعده. الشيء اللي بعده اللي هو انت راح تحتاجين مناكير، وراح تحتاجين هاي النوع من الدبوس هاي. يلا خلينا نشوف. مثل ما تشوفون بنات نجحت عندنا. هسه راح نسوي اللي بعدها. راح نحتاج الراسية مال المناكير. مثل ما تشوفون بنات نجحت. يلا ننتقل للي بعدها اللي هي عودة الأسنان. مثل ما تشوفون بنات نجحت. يلا ننتقل للي بعدها. هيك بنات نكون وصلنا لنهاية حلقتنا هذا اليوم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون لايك اللي هو هياته. share، subscribe. اني ما احبكم خيرات الله، بشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي، بس قولوا ان شاء الله.